السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عبد الرحمن عادل من قناة انزا بوكس. النهاردة هنتكلم عن خاصية جديدة في موبايل سامسونج جالاكسي A 12، وهي خاصية ازاي تغير من لمبة الاشعارات او ازاي تفعلها وتغير من الاشكال بتاعتها لكل تطبيق، مثلا تخلي له لون معين. بس قبل اي حاجة ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد وتفعل زر الجرس. وتكتب لنا في الكومنت لو انت حابب نتكلم عن حاجة دي الفترة الجاية. وتتابعنا بكل فيديوهات عشان الفترة الجاية هيكون في تحديثات جديدة للموبايل وخواص جديدة هنتكلم عليها في فيديوهات قادمة بإذن الله. فخلينا نبدأ الفيديو على طول عشان ما نطولش عليكم. أول حاجة هنا هنعملها إننا نيجي عند لمبة، نيجي عند الضبط زي ما احنا شايفين كده. بنختار الضبط. لما بنختار الضبط بيظهر قدامنا الشكل دوت، فبنختار الإشعارات اللي هي الخيار دوت. لما بنختار الإشعارات بيجي هنا عند حاجة اسمها ضبط الإطار الوجيز المنبثق، بنضغط عليه مع بعض. لما بنضغط عليه بيجي لنا 3 خيارات. بنختار الخيار الأول اللي هو نمط الإضاءة الجانبية. طبعا نمط الإضاءة الجانبية زي ما احنا شايفين كده بيكون لا شيء، فبنختارها مثلا نخليها فقاعة. بتظهر فوق زي ما انت شايف كده لمبة الإشعارات، أو لو جالك إشعار هيظهر بالشكل دوت، أو على شكل قلب بيظهر قلوب كده، او على شكل العاب نارية زي ما احنا شايفين برضو بيظهر العاب نارية، او على شكل ضوء كشاف بيظهر من فوق برضو، او على شكل صدى من الجانبين، او على شكل الكسوف. وده بصراحة احسن شكل فيهم، بيكون شكله لطيف كده. طبعا هنا بيتيح لك انك تغير الالوان بتاعته بتاعت كل اشعار. مثلا ممكن اللون الازرق او اللون الاصفر او اي لون انت حابه. ممكن هنا تختار لون معين انت حابه، مثلا تغير الالوان براحتك وبتضغط تم زي ما احنا شايفين كده. وممكن هنا مثلا تخلي كل تطبيق الانستجرام مثلا يبقى الاشعار بتاعه جاي بلون الانستجرام، ومتخلي مثلا الفيسبوك باللون بتاعه. بتضغط بس على لون التطبيق زي ما احنا شايفين كده، وبعد كده بتضغط تم. وكل تطبيق مثلا بيكون الاشعار بتاعه على لون التطبيق بتاعه. وبعد كده بتيجي هنا مثلا عند الخيارات المتقدمة، ممكن تخلي الشفافية على حسب ما انت عايز، مثلا خفيفة او اعلى حاجة. والمدة بتاعة الاشعار مثلا تكون قصيرة او عالية بحسب ما انت تكون عايز برضو. وبعد كده بتيجي هنا بتضغط عند تم زي ما احنا شايفين كده. ولو جالك اي اشعار هيجيلك بالشكل اللي انت شفته من شوية. بس دي كانت حاجة بسيطة كده قلت اقولها لكم على السريع في خواص سامسونج جالاكسي اي 12. وطبعا هقول لكم على خواص جديدة الفترة الجاية. وانت لو في حاجة مش عارفها مثلا اكتب لنا في الكومنت الحاجة اللي انت عاوزها وهنتكلم عليها الفترة الجاية. ما تنساش تعمل بقى لايك للفيديو وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واشوفكم في فيديو جديد.